شيء، ما فيني شيء، منيحة. امسكي فوتي رح امتحان. بس قولي لي انت صار لك شيء؟ لك ما فيني شيء، منيحة بدبر راسي. فوتي رح امتحانك، يلا فوتي. يا الله دخيلك. الو نور، وينك؟ لا لا منيحة منيحة. نور تعي. شو بصوتك؟ عن جد عم تحكي؟ يا علي موجوعة؟ طب ليكي حبيبتي خلص خليكي محلك، أنا جاية لعندك، يلا يلا bye. ليكي نور صحيح، هي لبنة حرارتها كتير كتير مرتفعة، يمكن إذا بتضل هيك يا بصير معها نزيف دماغ يا سحايا يا بتنشل، هذا إذا ما كان مع إنفلونزا الخنازير. هزار بعيد الشر. طيب شو بدي أعمل؟ أنا لازم أمشي، كمان ليلى لازم أشوفها. ليش شو الثانية؟ خلص بعدين بحكي لك، بس هزار ديري بالك عليها، إيه؟ خلي عينك عليها. يلا bye. نونو ليكون كمان بيعدي هذا المرض تبعها. شو بدي بهالصرعة أنا؟ جاهزة.